سلام الله عليكم ورحمة وبركاته. دعواتي للجميع بالسعادة في الدنيا والآخرة، اللهم آمين يا رب العالمين. رحلة رسم 15 دقيقة، آه، فسحة فنية. في هذه الدقائق هنرسم بيت بسيط، وأمامه مساحة فاضية فيها شجرة سريعة بشكل رائع، والأوراق المتساقطة أمام هذا البيت، الأوراق البرتقالي وباللون الأصفر. رحلة إن شاء الله تكون مفيدة ومفرحة وسعيدة إن شاء الله. تابع ولاحظ معايا الخطوات، خطوات المنظر مهمة جدا. هتشتغل وهترسم المنظر ده بنفسك لو ركزت شوية في الخطوات اللي احنا بنعملها. باللون البرتقالي وضعنا السقف بشكل مبدئي، وأوراق الشجرة أيضا بشكل مبدئي، وبعض الأوراق المتساقطة على الأرض. والآن بنفرد بسرعة كده شكل الأرض، مساحة الأرض اللي أمام البيت. وفي البعيد هناك عناصر ممكن تكون جبل أو مرتفع خفيف كده، بعض الأشجار البعيدة بالألوان الباهتة الضبابية. الأرض مائلة، هضاب أو تلال في الناحية الشمال دي. ومكان النباتات عملنا الظل مبدئيا، وهنعمل النباتات وهنرسم النباتات عليها بشكل سهل وسريع، ولكن بعد أن تجف الألوان في هذه الأماكن. والبيت فيه تفاصيل جميلة نشوفها مع بعض. قوالب الطوب البارزة، وهنا الباب، وفي الناحية التاني الناحية الشمال هتكون أيضا قوالب الطوب البارزة، وبشكل عشوائي، يعني ليست متماثلة، طوب كبير وطوب صغير. بيت بسيط وتفاصيله بسيطة. بين السقف والجدار بتاع البيت أو جدران البيت وضعنا جسر الظل، ولون الجدران بسرعة، ولون الباب. وتركنا أماكن الطوب أو قوالب الطوب البارزة اللي هنرسم تفاصيلها أيضا بعد قليل. هي الرحلة كلها 15 دقيقة، بعدها نحصل على منظر بسيط وجميل إن شاء الله. سايبين قوالب الطوب أو حجارة البيت بلون فاتح. وبعد ما حددنا مساحات الباب ومساحات الطوب ومساحات الجدران، هنبدأ نعمل حاجة اسمها جسور الظل، اللي هي بين الأشياء وبعضها هكذا.
جسر الظل هنا فاصل الباب من البيت. ورحلة رسم 15 دقيقة فسحة. رحلة رسم 15 دقيقة فسحة فنية. في هذه الدقائق هنرسم بيت بسيط وأمامه مساحة فاضية فيها شجرة سريعة بشكل رائع، والأوراق المتساقطة أمام هذا البيت، الأوراق البرتقالي وباللون الأصفر. رحلة إن شاء الله تكون مفيدة ومفرحة وسعيدة إن شاء الله. تابع ولاحظ معايا الخطوات، خطوات المنظر مهمة جدا. هتشتغل وهترسم المنظر ده بنفسك لو ركزت شوية في الخطوات اللي احنا بنعملها. باللون البرتقالي وضعنا السقف بشكل مبدئي، وأوراق الشجرة أيضا بشكل مبدئي، وبعض الأوراق المتساقطة على الأرض. والآن بنفرد بسرعة كده شكل الأرض، مساحة الأرض اللي أمام البيت. وفي البعيد هناك عناصر ممكن تكون جبل أو مرتفع خفيف كده، بعض الأشجار البعيدة بالألوان الباهتة الضبابية. الأرض مائلة، هضاب أو تلال في الناحية الشمال دي. ومكان النباتات عملنا الظل مبدئيا، وهنعمل النباتات وهنرسم النباتات عليها بشكل سهل وسريع، ولكن بعد أن تجف الألوان في هذه الأماكن. والبيت فيه تفاصيل جميلة. نعمل فروع الشجرة بشكل سريع. وتلاحظ إن أنا كل ما بطلع من فرع بيكون العود أرفع من الفرع اللي هو طالع منه. الشجرة دي طبعا لسه هيتعمل فيها أغصان باللون الفاتح، اللون الأصفر الفاتح. وجذع الشجرة وجذور الشجرة على الأرض. وخد بالك إزاي بنعمل الأوراق اللي على الأرض مجموعات من الأوراق المتناثرة والمتساقطة. حطينا اللون البرتقالي، وبعد كده جسور ظل زي ما احنا شايفين بين الأوراق والأرض. كل الضربات الظلية اللي احنا بنديها دي أساس إما للنباتات زي ما احنا شايفين في النباتات اللي بنعملها دي،
أو أساس لأوراق متساقطة زي الضربات القريبة اللي اليمنة دي لسه هنحط على الأوراق إن شاء الله. شفت النباتات البعيدة أسسنا باللون الغامق وطلعنا بالفاتح واحدة واحدة، وأخيرا في نهاية كداوي النباتات دي وضعنا اللون الفاتح خالص، الأصفر الفاتح خالص، ودمجناه فادتنا النباتات بالشكل ده. بنفتح أكتر في الطريق خاصة في الأجزاء اللي في الإضاءة، وبندمج الألوان بشكل سلس. وآدي أضواء الشجرة من ناحية الشمال، وأضواء العروق أو الجذور في الشجرة. خد بالك من جسور الظل اللي أنا بعملها دي مهمة جدا. وبعد كده بنحط الأوراق على كل ضربة بالنسبة للجسور اللي أنا وضعتها، وتلاحظ إن أنا كل ما رحت واتجهت ليم الضوء فتحت الألوان زي ما احنا شايفين. والأوراق المتساقطة اللي احنا وضعنا أساسها باللون البرتقالي، وبعد كده جسور الظل بين الأوراق والأرض. حتى الأوراق المتناثرة دي يعني اللي لسه ما وضعنا لهاش جسور ظل هنضع لها جسور ظل أيضا. ننتقل للشجرة. وبعض التفاصيل بالنسبة للأوراق والأغصان باللون الفاتح خالص كلما اتجهنا ناحية الضوء ناحية الشمال. والأغصان بتظهر معانا باللون الأفتح شوية، ولكن مش في كل الأماكن. بنخليه كتل كتل كده، وكل كتلة تعتبر غصن لوحدها، وكل غصن بنيجي على الأطراف العليا وبنزود الإضاءة شوية. وحتى في الأوراق اللي تحت بنيجي على الأطراف العالية وبنزود الإضاءة شوية باللون الأصفر، وبنزود الإضاءة جدا ناحية الشمال. طبعا في الناحية التانية من الشجرة والأطراف اللي معرضة للضوء بنزود الإضاءة فيها شوية. هنسيب الأوراق ونبدأ ندي شوية تفاصيل في البيت وحجارة البيت، فواصل بين الأشياء وبعضها بجسور الظل. طبعا كنا حاطين جسور ظل باللون الفاتح شوية، والآن بندي الأعماق بلون أغمج أعلى ظل. ونزود الظل جنب الحجارة، وبمجرد ما نحط ظل ونوزعه بتبرز معانا الحجارة زي ما احنا شايفين، وبالظل والضوء بيحدث التباين. ونظلل الحجارة اللي هي تحت السقف بشكل زيادة شوية لتكون دي يعني اللمسات النهائية في رحلتنا. تنتهي الرحلة سريعا. يا رب نكون استفدنا واستمتعنا. وفي الختام دعواتي لكم بالسعادة في الدنيا والآخرة والتوفيق والنجاح، وأخص بالدعاء المتفاعلين والداعمين. شكرا لكم، شكرا جزيلا
على تفاعلكم ودعمكم، جزاكم الله خيرا. لكم مني كل التقدير ودعوات طيبة، وعلى أمل اللقاء بكم ومنظر جديد وأجواء جديدة. لكم مني أطيب المنى وأسمى الدعوات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.